الربع يطلبون قصيدة وبختار لهم قصيدة للشيخ هايس بن مجلاد، يقول: قم سو ما يجمد على الصين يا ذياب، بدلال بيض كالبطاط المحاديب، واحمس البن لين العرق فوقها ذاب، ثم دن من حسه يجيب الشراريب، نجر ينادي بالدجا تقل بحزاب، دب الدهر يلعي كما يلعي الذيب، صب المنقاد السبايا للأجناب، في هدته يشبع بها الطير والذيب، والثانية اليا من لفجناب، قدام بيته تقل مجزر قصاصي، والثالثة وإن حصل فيه ضبضاب، يرخص بعمره دون زمل الرعابيب، وتال الجماعة كبهم ما بهم ثاب، لزاز المجلس حمير المشاعيب، اللي نهار الكون يفزع مصلاب، كبار الأنفس ساهجين المواجيب. الله يرحمه رحمة واسعة وسلامتكم.